قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. أقرارها ما أحلاها أبهاه ما أعلاها تغني العبد من مولاه. لا إله إلا الله قد آتانا في الأخبار عن النبي المختار أن أقبل الأذكار. لا إله إلا الله ذاكروها لا يشقى ما ينال فرقا هي العروة الوثقى. لا إله إلا الله هي حصنك الحصين هي درعك المتين ذكر رب العالمين. لا إله إلا الله فيها الفوز والنجاة فيها كل البركات تنجي من كل الآفات. لا إله إلا الله بها تمحى السيئات بها تنمو الحسنات بها تنهل الخيرات. لا إله إلا الله فيها للسقم هي شفاء صدور هي نور على نور ذكر ربك الغفور. لا إله إلا الله هي النعمة العظمى هي المقام الأسمى ليس تبقي آلاما. لا إله إلا الله هي شفاء في الدنيا وفي الأخرى أعلى الأمر.
رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله.